شوفوا لي هذا الموديل عيوني، الفستان، نظام الفستان. شوفوا لي يا زين عيوني، شوفوا الردن مالته. هذا نظام الفستان، قطعة بداعة. هذا الموديل الأول عيوني. شوفوا لي هذا اللون الرصاصي، وبعد في لون بيجي هسه اشوف لكم اياه. قياساته كاملة هذا السعودي. ها ظهره قماش درجة أولى. هذا اللون الثاني مالت عيون البيت. يشوف المقطع الفيديو عيوني وما مشترك بالقناة، تسوي لنا اشتراك ومتابعة ولايك على مود من انشر تطلع عليها البضاعة. اذا ما سوى اشتراك كل شيء ما يطلع لها. هذا الموديل الثالث. شوفون هاي القطعة، الجمال والأناقة مال هاي القطعة اللي ماله من الأسود سادة وتريد شيء مميز وبارد. قطعة كلش حلوة صيفية. أنا أشوفهم بعد قطعة سوداء على واحدة. يلا فطني دقيقة. أنا مجال. شوفوا لي هذا الموديل عين الأسود سادة، قطعة كلش ناسكة والقماش كلش حلو. القماش مو هذا اللي يلزق، لا مو هذا اللي يلزق. شوفوا إذا مبين بالتصوير قياساتها ناعمة، يعني مو حيل كبيرة هذا، يعني يجوز هاي البيد أكبر شيء.